يا زهرة انت لازم تحكي. يعني اذا فعلا عزوز مضايقك انا رح طالع عيونه بايدي التنتين. صحيح قال لك شاري لك فستان؟ ايه. له بالعادة يشتري لك شيء؟ لا. طيب هو شو بده منك؟ يعني لمح لك بشيء؟ يا زهرة، يا زهرة انت لازم تحكي. عزوز، عزوز حقير. شو سوى لك؟ احكي، احكي يا زهرة. زهرة احكي. أنا رايح أعرف منه كل شيء. يا.